المغرب الثلث ديالو نكره. هادشي اللي داز عندنا ولا ما داز عندكم والو. خود ترحموا لي على ولادي مشاو. هاي نحن. الله سيدي ربي، الله سيدي ربي، مشاو لي ولادي. كان خاص العالم يعرفوا على المغرب، ها هو بانت الحقيقة ديالو دابا. المغرب ماشي هو غا رابع كأس العالم، والمغرب ماشي هو غا هو اللي متربع على عرش السيارات الهيدروجينية، والمغرب ماشي هو اللي كيبني أكبر برج في إفريقيا، وماشي هو أول احتياطي للفوسفات، ماشي غا داكش. والمغرب ماشي غا هي الرباط، كازا، طنجة، أكادير. المغرب الثلث ديالو نكرة، بزاف ديال الناس ما عارفينوش، ما عارفينش الخبايا، ولكن بانت الحقيقة ديال دابا فاش كانوا كيموتوا الناس وغا هزه.